بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين طيبين الأكرمين. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم وهيب المقنين يحييكم ويقول لكم السلام عليكم. يعني هذه غيبة، الله يا الله غالب يا خوتي، اعذروني، يعني عندي بابا مريض وعنده مرض عضال كما يقولوا. نسأل الله تعالى أن ربي يشفيه ويشفي كامل جميع المريض المسلمين. وخوتي، من قبل ما ندير هاد ال sujet هذا اللي ما نطولش فيه ان شاء الله، عيطوا لي بزاف عليه بكل صراحة، قالوا لي ما وضحنا شوية. من قبل ما ندير هاد ال sujet ثاني نبارك كامل اللي جابوا الباك، مبروك عليهم، بالصحة ولا هنا ان شاء الله، والعقوبة la soutenance تاعهم. وبالاخص ثاني نقول البنت عمي فاروق مبروك عليها، ان شاء الله بالصحة والهنا، ان شاء الله العقوبة ان شاء الله la soutenance تاعها. وثاني ولاد جاهد، الكبير اللي جاب الباك والصغير هذاك اللي جاب ال BEF، كل شيء مبروك. ثاني وليد خونا ابراهيم المقروط اللي المعروف ابراهيم المقروط، ان شاء الله بالصحة والهنا. وكامل اللي جابوا الباك واللي ما جابوش الباك، ان شاء الله ربي كان مازال فرصة ثانية ويداركوا وان شاء الله يجيبوه. و كيفاش يقولوا، la vie continue كيما يقولوا، كل واحد يدي مكتوبه في الدنيا. فال sujet هذا اللي حن ما نطولش فيه ان شاء الله، يعني كثرة يعني الاسئلة على هذه la règle de champ و la base de champ. هي خاوتي انا واش تعلمنا كما يقولوا، واش تعلمنا انه la règle de champ ما عندها حتى دخل مع la base de champ. La règle de champ خاوتي كيفاش يقولوا، يعني متخصصة بزاف في les passats، في les devants، في les parlers، و ثاني l'harmonie du chant، le chant et l'harmonie du chant. اما la base de champ هذيك حاجة واحدة اخرى. La base de champ يا جماعة ça veut dire يعني les passades اللي لازم يكونوا في المقنين تاع زمان، les passades plus la sortie، هذو لازم يكونوا كيما كيفاش يقولوا، كيما حدوهم les anciens، ربي يرحمهم ويوسع عليهم. اما la règle de champ، la règle de champ، لا لا، la règle de champ ça يعني ça concerne الوسمو les passades و الوسمو يعني les devants، واش يكون من قبل واش يكون من بعد، l'harmonie كيفاش كان يخدم، بزاف حوايج. هذه هي يعني كي نهضروا la règle de champ نهضروا على هادشي عليك يا خوتي، باش الانسان يفرق بين la base de champ و la règle de champ. وكيما تعرفوا خاوتي، يعني دوكا كي تهضر دوكا la règle de champ، la base de champ تاع زمان اللي يسمعوهم les anciens امثال جيلالي موسى بوقامو والجماعة ربي يرحم ويوسع عليهم، ماشي دركا. كيما دركا ما تقدر تتحدد une règle de champ ولا une base de champ، parce que علاش؟ La première des choses ما عندنا المقنين، la deuxième des choses même المقنين اللي عندنا ما عرفش même pas يدير une sortie ولا un devant ولا une passade، ولا اذا par exemple يدير une sortie يراطيها، اذا يدير une passade يراطيها. كيما يقولوا كيما وسطا بالجيو يراطيها. هاي لك يا خاوتي. يعني ما الانسان لازم يكون واقعي بين زمان ودركا، ça n'a rien à voir. و même كي تخلط ال chant، même كي تخلط ال chant زاد كيفاش يقولوا تفوصاو des notes وتفوصاو des sorties. وكيما تعرفوا كامل الناس تاع زمان بناو يعني هاد la base de chant، la règle de chant، بواش كان عندهم زمان، بواش كان عندهم زمان. اما دركا يا جماعه، بلا ما ندخلوا في les détails، راكم تعرفوا بلي ما كاين لا مقنين لا ما كان والو، ما كان والو، ما في chant، ما في chant، في les cassettes وفي الاخر ما كاش. راهي الدنيا كاع مراطيه. هذه هي الحقيقه خاوتي. ان شاء الله خاوتي فهمتوني الفكره، فهمتوها واش راني حاب نقصد. وان شاء الله خاوتي كيفاش يقولوا هاد الهوايه ترفد براسها، وان شاء الله نكون خفيف عليكم خاوتي. ونعاود خاوتي، الله غالب يا خاوتي، انايا كيفاش يقول راني مشغول ببابا، الله غالب، اعذروني. وان شاء الله ربي يشفي لي بابا ويشفي كامل جميع المسلمين خاوتي في مشارق الارض ومغاربها. وان شاء الله نكون خفيف عليكم وما طولتش عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.